في يوم دراسي جميل، مريم كانت قاعدة بترسم في كشكولها ومركزة قوي، وكريم واقف يبص للرسمة بتاعتها ويضحك شوية ويقول لها: ايه ده يا مريم؟ دي رسمة ولا شخبطة؟ بعض الأطفال في الفصل ضحكوا، ومريم تتكسف قوي وتحاول تضحك، بس عينها تدمع وتقفل الكشكول بهدوء. ويجي ميعاد الفسحة ومريم قاعدة لوحدها ماسكة كشكولها وتقول لنفسها بهدوء وحزن: ما يمكن فعلا رسمي مش حلو. تزعل شوية وبعدين تاخد نفس عميق وتقول لنفسها بهدوء وثقة: لا، مش لازم أسمع لكل كلام وحش يتقالي. أنا بحب الرسم وهكمل فيه وده كفاية. ويجي ميعاد حصة الرسم، ومس ريم تدخل الفصل وتشوف كشكول مريم بالصدفة وتفتحه، تبص للرسمة وتبتسم وتقول لها: دي رسمة جميلة قوي يا مريم، مين اللي رسمها؟ ترد مريم بخجل: أنا اللي رسمتها. ترد مس ريم بإعجاب: انتي موهوبة بجد يا مريم، برافو عليكي. وتقف مس ريم قدام الفصل وتقول لهم: يلا يا ولاد، عايزة كل واحد فيكو يرسم نفس الرسمة اللي مريم رسمتها، بس كل واحد بطريقته. والأطفال يبدأوا يرسموا الرسمة وكل واحد بيحاول يجتهد فيها. كريم يحاول يرسم، يمسح ويرسم تاني، ورسمته تطلع مش مظبوطة. ولد تاني من الفصل يقرب ويبص للرسمة ويضحك ويقوله بهزار: ايه ده يا كريم؟ دي رسمة ولا شخبطة؟ والضحك ينتشر في الفصل، وكريم قاعد مكانه وشه يحمر ويبص في الأرض، يفتكر وهو بيضحك على مريم ويقول لنفسه: ياه، أنا وجعتها زي ما أنا حاسس دلوقتي.